يستعد لتنفيذ هذه المخالفة. حطها في الجول يا رياض، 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 حطها في الجول يا رياض. جول. هذا فيديو خاص لكيفية تنظيم حفلة نجاح البكالوريا تاع بنتي في المنزل. درت لها حفلة صغيرة ما بين صحاباتها، ومبروك لكل الناجحين والعقوبة للي مازال. بون خيرنا لا ديكوراسيون سويفون لا كولور تاع لا روب اللي حتلبسها. هي خيرت لا كولور لا روب البلو اللي عندها بلو غوا. ميم انا وختها خيرنا بعدا لي روب اللي نلبسوهم في لافيت بلو غوا بعدا، وعندها اون روب من بعد تقعد تبدل بها تلبسها في لافين تاع لافيت كي تقص لا طارت. درنا اون سيمين سبيسيال درنا فيها لا تورني، شرينا لي بالون لي فورشيت اللي ياكلوا بها لا طارت، لي كولور اللي نديرو في المادلين لا كريم تاع المادلين، لي كيسات حوايج بزاف اللي لقينا في السوق. كوموندينا اون طارت خيرناها انا وبنتي من اون باج انستغرام، من عند طفيله هكا تخدم سبيسيال، وعدتها قلت لها لكان جبتها كيما شفناها بعدا في الانستا. ان شاء الله راني نهضر باسم ندير بوبليسيتي ان شاء الله هكا زيدي تسمى خدمه مضمونه ان شاء الله للناس اللي يحبوا يتصلوا بها. هذا الانستا تاعها. بديت نخدم في لي غاتو سيك، ان غاتو سيك ديجا درت الفيديو تاعو فيغي روشي، هذا هو. بديت خدمت هذا لو غاتو سيك، كنت ديجا درت الفيديو تاعو فيغي روشي اللي تري بون. وشو الحاجه الجديده اني درت بها لا كريم قبل ندير لو غلاصاج الشوكولا، دهنت السع بلا كريم هذه بدوق البندق بنينه بزاف، ومن بعد الساعه درت له لو غلاصاج بالشوكولا، ودرت لي ديكور افيك ان تي بابيون بلو على حسب الديكور تاع الصالون. وهذا طيبت لو كراميل الطري، كنت ديجا درت لا روسيت تاعو من قبل في لي بارو شوكولا اللي تري بون، باه نديرو مع لا كريم ونحشي به لي مادلين وحطيتو في الجدار. هادو لي سالي درتهم حطيتهم في الكونجيلاتور، درت لي كورني باه نحشيهم، درت ديجا لا روسيت تاعهم تاع لي كورني محشيين، وحندير ثاني لي فولوفون بعد حطيتهم خضر هكاك في الكونجيلاتور، ومن بعد الساعه نجبدهم يديكونجلاو ويجيني ساهلين للطياب. هذه خطوات العمل. هذه الصباح واش خدمت قبل لافيت، جوست قبل لافيت بديت الساعه بالميغانك، درت دي بتي ميغانك باه نديرهم بعد البغيوه اليمونتير ونزين بهم لا طارت ونحطهم شويه تاني في لا كريم. هنا خدمت لي شو باتاشو، درت لها من فوق الجاجلانيه باه نديرها كوم لي سالي نحشيها بلا كريم هي تاني. مبروك يا حياة قلبي، مبروك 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 يا حياة. النهار الحفله بعدا لي جور هذاك خدمت البوب كورن لا روسيت تاعو اللي ديجا نزلت الفيديو تاعو من قبل، درتو مع الكراميل الطري، جا هايل الطعم تاعو جا بنين بزاف. اللي يحب يشوف لا روسيت يشوف في صندوق الوصف الفيديو تاع البوب كورن، حطيته في لي بواط سبيسيال تاعو. وفي الليل بدينا نديرو في لا ديكوراسيون، جاتنا شويه صعيبه
باسكو به لصقنا لي بالون في الحيط الصبغه ما ثابتناش، ما كانتش ليس، تسمى حنا نحطوه هي تطير، تعبنا شويه فيها مي خلصناها. جويت نشتعل هكاك. بون لو جور جا نهار تاع لا فيت، بدا لي مورال يهبط شويه، نوضنا الصباح لقينا شويه تاع لي بالون هبطوا، كاين لي طرق شويه تنسو فيهم شويه طرقوا، لي كورنيسات ان تي تاكسيون في لا كويزين تكسروا لي شويه لي كورني. الوغ زربنا نعدلو شويه لا ديكوراسيون، زربت عوضت لي كورني بل ان اوتر سالي، درت لا بات صابلي بالزربه طيبتها، وحطيت لي كريم اللي نحطهم في لي صالي. درت لا صوص بيشاميل، درت اون كريم بعدا حطيت فيها الدجاج سبيسيال لي فولوفون، اون كريم هكا مع الفرماج، فرماج فري، فرماج دجاج طيبته ديجا من قبل. شويه لو ستريس بدا هكا قبل لا تجي لا طارت، من بعد كي جات لا طارت شويه سا سولاج كيما يقولوا بالعربيه، كنا في السعاده شفنا لا طارت عجبتنا بزاف، لي ديكور كيما شفناه هايل، طلعنا المورال. والنهار كان قصير، المغرب على 6 تاع العشيه، بان قلت لي زانفيتي يجيو شويه بكري، الساعتين تاع العشيه يبداو يجيو، بداو هكا يجيو وبدات لامبيونس. خدمت اون كريم سبيسيال، جات اون كريم روعه، حطيتها في لي كوب هادو بلو، درت من داخل درت لها شويه لا باز لا بات صابلي سكري مع الكراميل طري، مع اون كريم شونتي درتها غاناش مونتي شوكولا بلون، وفي الوسط حطيت حبه تاع الميرانك، وحطيت الكتات هذاك تاع الكاطو فيغيرو روشي. قبل لا ندير له بلاصاج خليت شويه فتاس هكا يبس، وحطيتهم من الفوق، عطاه لي كروكون هذاك هايل، دايوغ عجبت سماتو عليها. وخدمت ثاني لي مادلين ودرت لهم لا كريم من الفوق بالكولورون، درت لهم في البلو، ومن داخل حطيت لهم لو كراميل هذاك بعد على الطري. وخلصوا الحفله انه صاحبتها وحده من صحاباتها من لي زانفيتي دارت لها اغنيه، غنتها لها ودارت كانت ديجا جابت معها لا غيتار تاعها، سيتي فريمون ان جيست بيان توشون. فرحة من